فيما يتعلق بالأسباب المباشرة لحادث الحادث، السبب المباشر له هو استخدام عدم ملائمة، بدي أقرأ مباشرة من نتيجة التحقيق، هو عدم ملائمة قدرة السلك المعدني لوزن الحمولة، حيث أن الوزن الإجمالي للصهريج هو 28 طن و900 كيلو جرام، والذي يزيد عن 3 أضعاف قدرة تحمل السلك المعدني اللي هي 8.6 طن، مما أدى إلى حدوث استطالة بالسلك ومن ثم انقطاع السلك وسقوط الحاوية على بدن السفينة. إذن هذا هو السبب المباشر اللي أدلوا فيه الشهود، واللي أيضا كان خلاصة التقرير الفني للمختبرات. من الأسباب المباشرة أيضا اللي ليس فقط سببت الحادث ولكن سببت الخسائر اللي صارت بالحادث، عدم أخذ احتياطات اللازمة للسلامة العامة في مناولة مثل هذه المواد الخطرة، عدم اكتمال المراسلات الرسمية خاصة داخل الأقسام، وعدم استخدام الطرق الرسمية بالمراسلات. يعني كثير من المعلومات كانت ترسل عن طريق الواتساب، جروبات واتساب أو تبليغ شفوي، فما كان في توثيق للمعلومات اللازمة. على سبيل المثال معلومة الوزن، وزن الحاوي قديش. الكثير من الخاصة اللي كانوا على تعامل مباشر كانوا يقول لك إنه إحنا ما بنعرف الوزن، أو توقعنا إنه الحاويات فارغة، وإن ما زلنا بنتعامل مع حاويات فارغة، وبالتالي كان هنالك يعني مشاكل داخلية في موضوع التراسلات، وعدم وصول المعلومات المتعلقة بالأوزان إلى المعنيين، وعدم مبادرة المعنيين بالسؤال عن هذه المعلومات. فهذا الحقيقة كان تقصير مباشر، وكان تقصير كبير وسبب مباشر في الحادث. الأسباب غير المباشرة، أول شيء القيادات العليا والوسطى في شركة العقبة لإدارة وتشغيل الموانئ تتعامل مع وظائفها القيادية بصفة موظف، يعني الساعة 3 منتهي دوام والساعة 3 بسكر تلفونه، فما بتعامل بشكل قيادي بوظيفته اللي هو بيكون مدير شركة الموانئ أو مدراء الدوائر الموجودين، بيتعاملوا بوظائفهم القيادية بصفة وظيفية أكثر منها صفة قيادية. هنالك مهام تسند للموظفين غير مؤهلين لهذه المهام، يعني مثلا مشرف السلامة العامة ما كان معه دورات، مش مؤهل بدورات أصلا معين كعامل بالشركة وليس مشرف سلامة عامة، وحتى رغم كل ذلك لم يحضر مشرف السلامة العامة عملية التحميل والتنزيل، فكان متغيب أصلا عن المكان. في هناك استهتار، في هناك إهمال، في هناك عدم احتراز من قبل غالبية المعنيين بالتعامل المباشر مع الباخرة. إدارة الشركة ما كانت تتابع العمليات التشغيلية اليومية، يعني في ذلك اليوم لم يكن هناك إلا باخرة واحدة في الميناء، وعدد موظفين الميناء حوالي 2300 وشيء، يعني مطلوب 10 موظفين كويسين للباخرة. ما كان هناك متابعة من قبل إدارة الشركة للعمليات التشغيلية، ولم يكن هناك متابعة للتقارير المتعلقة بالصيانة اللي كانت قد وردت سابقا حول يعني الضعف في عمليات الصيانة وتفقد المعدات الموجودة بالشركة. وبالمجمل العام هنالك ترهل عام في إدارة الشركة متعلقة بتوزيع القوى البشرية، متعلقة بالتوظيف، متعلقة بوجود أعداد كبيرة حوالي 713 شخص تم تعيينهم بال 2016 بدون أي سبب، بدون أي حاجة، وأصبحوا عبء على الشركة. وللأسف الشديد كان هناك سوء توزيع للقوى البشرية، بحيث أنه باللحظة اللي بيحتاجوا فيها عمال بروح يجيبوا عمال من برا الشركة، رغم توفر قوة بشرية كبيرة تم توظيفهم بالأصل على أنهم عمال بالشركة، ولكن تم توزيعهم لاحقا على أقسام كثيرة من الشركة. اللجنة بعد ما اطلعت على الأسباب المباشرة وغير المباشرة واستمعت للجميع وأجرت يعني استدلالات ميدانية، وأخذت رأي ذوي الخبرة، وكلفت شركة أخرى بالتدقيق على هذه الشركة، توصلت إلى القناعات التالية. أول شيء تولد لدينا باللجنة القناعة بأن هناك مسؤولية قائمة وتسبب بالوفاة نتيجة إهمال أو قلة احتراز أو عدم مراعاة للقوانين والأنظمة تقع على الأشخاص الذين يشغلون الوظائف اللي راح أذكرها لاحقا، وأي أشخاص آخرين قد يظهر التحقيق القضائي ثبوت مسؤوليته، وهم مدير عام شركة العقبة لإدارة وتشغيل الموانئ، مدير دائرة العمليات في شركة العقبة لإدارة وتشغيل الموانئ، رئيس قسم التفريغ والتحميل في شركة العقبة لإدارة وتشغيل الموانئ، رئيس نوبة التفريغ والتحميل خلال وقت الحادث، رئيس الباخرة خلال وقت الحادث، رئيس كتبة الحصر خلال وقت الحادث، رئيس نوبة الحصر خلال وقت الحادث، كاتب الحصر خلال وقت الحادث، رئيس قسم السلامة العامة في شركة العقبة لإدارة وتشغيل الموانئ،
ومراقب السلامة العامة خلال وقت الحادث، وأوصت اللجنة بإحالة ملف التحقيق بكافة أوراقه لعطوفة رئيس النيابة العامة لإجراء المقتضى القانوني اللازم، الأمر الذي وافق عليه مجلس الوزراء في جلسته التي عقدت قبل قليل.